الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أنا الطالب عبد الله محمد رفيع الله صديقي من دولة الهند بالصف الثالث المتوسط بمدرسة جابر بن عبد الله المتوسطة بالفوارة. يسرني بمناسبة اليوم الوطني 93 للمملكة العربية السعودية أن أرفع أجمل التهاني وأطيب الأماني إلى مقام خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز حفظه الله، وإلى سمو ولي عهده الأمين صاحب السمو الملكي الأمير محمد بن سلمان حفظه الله وحكومتهم الرشيدة، مشيدا بالجهود العظيمة التي تقدمها المملكة العربية السعودية في كافة المبادرات الدولية والعالمية، وأخص في هذا المقام ما تبذله الدولة في مجال التعليم بكل مراحله، حيث يشهد التعليم العام تطورا مستمرا في المناهج والمقررات والأنشطة، وخير شاهد على ذلك ما نلقاه نحن طلاب هذه المدرسة من الرعاية والاهتمام على أيدي معلمينا الأوفياء بقيادة مدير مدرستنا وكل طاقمه الإداري، فلهم منا الشكر. كما لا يفوتني أن أرفع الشكر لمقام الإدارة العامة للتعليم بمنطقة القصيم، وكذلك لمعالي وزير التعليم ومساعديه وكل العاملين في الميدان التعليمي، فلهم منا الشكر والتقدير على ما قدموه لنا من جهد وتطوير. سائل الله عز وجل أن يحفظ المملكة العربية السعودية بقيادة خادم الحرمين الشريفين وسمو ولي عهده الأمين، وأن يديم عليه نعمة الأمن والأمان والازدهار والتقدم، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وصلى الله وسلم على نبينا محمد. كان معكم الطالب عبد الله محمد رفيع الله صديقي.